عقيل نيمار المنتج المنفذ لهذا الإصدار. فهو اجى همتين ظل يحكي ويعيط وهذا، اي فيمكن صدق ردت ضربه، يعني لو لا يحكي كان ضربته. هذا الشعب ذاك الشعب، وين الشعب؟ وين الشعب؟ وين الشغب؟ اللي سوينا بيهم العجب واللي زرب عينه ضرب. وين الشعب؟ وين الشغب؟ وسوينا بيهم العجب والشعب سايق على الشغب. وين الشعب؟ وين الشغب؟ احمد ابراهيم يسالني يقول لي علاء good رونالدو، والله الكره هناك وهو بيده يضرب. ام الجابتني عراقية حتى لو تضربني بصوتيه ما تهمني وما تاثر بيه، وحده اطلع على الموت مقابل ويا الابطال ارجع اتحسن على هذا الواقع ما قابل، ونسلاح بشر يا وطني نبع راح. فاول ما يواجه نيمار اني شلون ما تقول اللي بالوجه. بالواجه. اي نعم. الدور اذا عبرني يواجه علام هاوي، واذا عبر علام هاوي يواجه احمد ابراهيم. فكان الصعوبة علي انت. واحدة من الكرات مخرمش نيمار، واحدة دايس على رجله، صح؟ اي مو احنا استعملنا يعني هواي طرق. عين الله ويانا وترعانا، اهل الغيرة التم ويانا، ما يربح كل من عادانا، لازم نوقف ضد الباطل. طالع للثورة السلمية خاطر ترجع للحرية، اسمعنا ولا تعدل فيها، اخذ حقه وما اتنازل. الإلكترونية عقيل نيمار. هموم النوبين هل ما ياخذ حقه، هموم النوبين هل ما ياخذ حقه. لجل قال وبالتحرير نريد فوز فوز يصير، لجل قال وبالتحرير نريد فوز فوز يصير. خلوا المصد فتح البيض، هم الحصوة واحنا نفيد، نصغيرنا شاربنا غير الدم الوالد ربنا، نصغيرنا شاربنا غير الدم الوالد ربنا، وما لعبونا اما لعبنا وكان نفوز، ما لعبونا اما لعبنا وكان نفوز، ما لعبونا اما لعبنا وكان نفوز، ما لعبونا اما لعبنا. عقيل نيمار الشعب ذاك الشعب. المنتج المنفذ لهذا الإصدار عقيل نيمار.